ما تبارطاجيوش هاد ال secret على la recherche travail sur LinkedIn، OK؟ تبعوني. Alors الناس تعرف، تجي لهنا، تجي الفلتر، دير les dernières 24 heures، حوس، ومن بعد عندك كاع les résultats هادو راكم تشوفو. Par exemple هذا ça fait 3 heures de ça، عندك déjà 10 يبعثو l'application تاعهم. Donc نوريكم une astuce، mais ما تبارطاجيوهاش، d'accord؟ Alors هنا راك تشوفو R 86400، 86400 ça représente شحال les secondes كاين في la journée. رايحين نبدلوه ل 3400، 3400 égale شحال تاع les secondes كاين في واحد الساعة، ونديرو لها entrée. Donc عندنا كاع الخدمات اللي اليوم affichées. J'ai choisi هذا، راكم تشوفوا ça fait 11 minutes واحد مازال ما postula. روح postuler هكا باش انت تكون ال premier رايحين يروجتيو. السلام عليكم.